السلام عليكم خوتي وخواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين متهنين؟ كي دايرين مع الصحيحه؟ ياك بخير؟ سمحوا لي راه شحال هذا ما حطيت الفيديوهات. اليوم غادي نحط انا معكم واحد الفيديو، واحد اللقطه قليله ماشي كتير، شي 10 دقائق ولا مامبا. كي دايرين؟ بعدا ياك بخير؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ كي دايرين مع الوقت؟ كي دايرين مع الدنيا؟ كي دايرين مع البرد؟ كي دايرين مع هذا الوباء؟ نتمنى ربي تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله يا رب، وتكونوا في صحه جيده وتكونوا في احسن الاحوال. واليوم ان شاء الله جيتكم بواحد الفيديو، غندير معكم واحد الوصفه. هاد الوصفه زوينه، الشعر الا كان تيطيح والوليدات الا كانوا تيكحبوا ولا كانوا مراد ولا. المهم انا غادي نوريكم ان شاء الله. ها الكاميرا تنديرها ان شاء الله قريبه لكم، غادي نقول لكم اشنو ان شاء الله غادي ندير في هذه الوصفه. والله هاد الوصفه الا مجربه جربتها في ولدي وما ديت ما جت، قلت زعما ما ماشي مشكل، وما درتش عليها زعما ما درتش عليها مزيان، قلت راها عادي. وفي الاخر وفي هذا البرد هذا كي باش عرفتوا داك الفاكانس اللي فات، حيت راه اختي ما جات من هاد العطله اللي فاتت، كان وليدها مريض صغيور، وعطيته لي، عطيته هاد الزويته ديال هاد العشاء. والله العظيم الا سبحان الله العلي العظيم ما انت ما كحل. وقالتها لي اختي، وقالت لي هاد الزيت ديالاش، وانا نقول لها ديالاش، تقول لي علاش ما تشاركي مع المشاهدين وتوري هكا الناس يقدروا يستافدوا منه حتى هما. قلت لها ان شاء الله. وشوف شحال هذا دابا راه تبارك الله ما عرفتش شهر ونص ولا اكثر باش فاتت العطله هذه اللي كانت فاتت، وما ساليتش ماشي ما ساليتش. انا الحمد لله عندي الخدمه غير في الصباح، المهم عندي النهار كله تنكون مساليه. سمحوا لي ما شربتش الماء خصني نشرب الماء اللي نهضر مع راه تنهضر ايوا. وبقيت شحال حيت البنيته اللي تدير ليا اللي تدير المونتاج الفيديوهات ما مسالياش، عندها ان شاء الله عندها هادو القرايه شويه هاد العام ما شاء الله عندها الحفاظه. ايوا قلت معليش من بعد ان شاء الله ونحطو. ايوا اليوم عاد كتاب راني غادي ان شاء الله نحط لكم هذا الفيديو. انا غادي نقول لكم ان شاء الله الوصفه ديال ديك العشاء تاع هاد الوصفه. عندي هنا السالميه، ها هي راه غسلتها مغسوله، وعندي قرنفل، وعندي ورقه سيدنا موسى، عندي زعتر، وعندي يزير، وعندي الثومه، وعندي ورق البصله، قشور البصله. والله العظيم الا مجربه وجربتها في ولدي وفي ولد اختي. ولدي ما شاء الله راه شحال هذا ما كحب، ما شاء الله يا ربي. هذه الوليدات اللي يكونوا يكحبوا ولا ضاربهم البرد تقدروا. الوليدات الصغار انا ولدي وسي تندير نحك عليه صدرو، تنشد الزيت وتندير ليه هكا في يدي وتنبقى نكمد ليه هكا صديرو. والله ولدي تبارك الله كبير وتنديرها ليه هكا تنكمد ليه صدرو. والله العظيم الا ما شاء الله راه مجربه. وولد اختي هكا دارت لي اختي هذاك النهار، عطيتها ليها وخلاتو تنعسها. تيبغيو ينعسوا الوليدات ولا الكبار ولا الصغار، يديرها اي واحد تا بغى ينعس ولد اختي، ودارتها ليه في صديرو، حكت الزيت في يدها وحكتها ليه لصديرو وحكتها ليه هنا الكتيفات ديالو، وعطاتو. والله العظيم الا هي في الصباح قالتها لي، قالت لي عطيتو نص المعلقه صغيره، وتبارك الله نعس الوليد ما كحد ما والو هذيك الليله. وداكشي اللي بقى راه داتو اختي. والله الا داتو قالت لي راه غادي نعطيها لواحد البنت صاحبتها حتى هي بنيتها كانت تكحب. والله ما بقيت سولتها واش عطاتها لهذيك البنيته ولا ما عطاتهاش، المهم ما بقيت سولتش. المهم غادي نبدا معكم ان شاء الله الوصفه. القريعه ها هي. المهم انا هاد القريعات تاع الكوفيتير مع راجلي تياكل الكوفيتير، وتا الكوفيتير هاد القريعات ومتى نغسلهم في الماكينه ديال الماء، تيكونوا ديجا راه تيكونوا معقمين مقادين زوينين، مع تنديرها على شويه سخون وتتغسل بالسخون. ها هي القريعه والزيت البلديه. المهم تنديروا هذا بسم الله. راني غاسله هاد القشور تاع البصله من غاسله من الغبره، وهذا حتى هو غاسله من الغبره. اصلا هاد اليازير مخش الواحد يجيبو من البلاصه اللي تتكون قريبه للطوموبيلات وقريبه للطريق، مع تيكون فيه بزاف داكشي تاع الطوموبيلات، داكشي تاع الغازوال وداكشي. انا شفت واحد البلاصه فيها وين عرفتي راه كحل. هذا لا، هذا راه ديال الجرده. والزعتر ديال البلاد عندي في الجرده، واني عندي هذه تنفضل هذا تاع البلاد، هذا زوين انا جبته من البلاد. وهاد الوريقات تاع ورقه سيدنا موسى
هادو عندي في الجرده حتى هما ما تنجيبهمش من البلاصه اللي فيها بزاف اللي في الطريق، اللي على الطريق ما الانسان ما يجيبش هادشي اللي على الطريق، يجيب اللي كاين في الغابه ولا اللي كاين في شي بلاصه ما قريباش للطريق. وغسلت حتى هما غسلتهم، وهادو سميتهم هذا نسيت وكاع صيده غير تنتلف. وهذه حتى هي هاد السالميه راه ديالي ديال الجرده ديالي انا اللي غارساها، انا شريتها وغرستها، هادشي تيتباع انا شريتها وغرستها هي واليازير. وهادو ديال الثومه الصفيفه تاع الثومه، هاد الثومه نديروها هكا نطلقوها هكا ان شاء الله يا ربي، نطلقوها هكا ونتوكلوا على الله. نديروا ان شاء الله اليازير، نطلقوا اليازير هنا هكا ان شاء الله يا ربي. بسم الله. هادو نقدروا نقطعوهم باش يعطيو ديك باش الفايده تاعهم دير في الزويته، احسن هكا نقطعوهم. هادو ما شاء الله راه عندي الشجره ديالهم تبارك الله، الله يبارك. انا راه ما تنلبسوش حيت موجود عندي تبارك الله، عندي الشجره ديالو. وقت ما بغي نطيب الدجاج نخرج نجيبو. انا عزيز عليا تبارك الله هادشي تاع العشب، وهاد مع ما شاء الله هنايا موجود، انا دايراهم عندي في الجريده. نبغي نشربها تيمشي نجيبهم نشرب بهم، حتى نعمر بهم بريريت تاعي. هادي واحد البريد صغير مره تنعمرو غير بهادشي تاع العشاء ونشربو، مع ما تنشربش كاين بزاف. هادي حتى هي نقد ندير ليها هكا، هادي السالميه نزيد عليها هادشي راه مغسول والله ما فيه الغبره. انا حيت مع تنبغي نعطيه لولدي هكا لا كحاب ولا شي حاجه ما تنغسل كلشي، نغسل ونشف بهاد الوراق نديرهم هادي شويه فيها هذاك الراس تاع هكا، نزيد عليهم ان شاء الله هاد الزعيطات هكا. يقدر انا راه ما عنديش خزامه، تقدروا حتى الخزامه ديروها فيهم، انا الخزامه ما كايناش عندي، كاينه عند جارتي بصح ما مشيتش شفتهاش، كاينه الجاره ديالي عندهم الخزامه في الجرده ديالهم. هذه حتى هي ان شاء الله هكا بالقشور ديالها نديروها نتوما. طيب نهرسها هكا شويه بيدي ونديرها بالقشور ديالها. درت 3 الصفوف. والله الا اختي اللي قالت لي، والله الا هي اللي قالتها لي، وقالتها لي شحال هذا لا اليوم لا اليوم لا اليوم، وقلت معليش. والقرنفلات حتى هما نديرهم كلهم هكا، وراه مزيان حتى الانسان اللي كان تيطيح ليه الشعر ديالو زوينين هادو الواحد يدهن بهم ويشقق بهم شعرو. هاد الوصفه حتى هي تشقق الشعر. ها هما درتهم ما شاء الله في القريعه هكا، ونعمر عليهم ان شاء الله الزيت. نجيب واحد المعلقه كم مينوت. ها هما انا دابا حركتهم بهاد المعلقه ها هنا. دابا غادي ان شاء الله نزيد عليهم شويه الزيت. المهم القريعه تكون شويه معامر مع هكا، الزيت تكون زيت البلديه. ان شاء الله. مهم ها هما في هذه القريعه، ونخليوهم ان شاء الله 15 يوم ولا قد ما 15 شهر. اللي علاش ما الانسان خلاهم قد ما خليناهم قد ما خليناهم قد ما تيعطيو الفايده ديالهم في الزيت، قد ما خليناهم قد ما تيطلقوا هذوك الفايده تاعهم، هذاك الشيء ديالهم في الزيت. ها هو دابا خليتهم هنا، غادي ان شاء الله نديرهم في شي بلاصه اللي ما تكونش فيها لا الشمس لا الضوء. نشدهم نديرهم في واحد البلاصه نتسهم، نقدر نديهم للكراج ونتسهم ما يكونش لا الشمس لا الضوء، ونخليهم ان شاء الله واحد 15 يوم. من بعد 15 يوم نصفيهم في شي قريعه، وهذا الشيء يتلاح وهذاك الزيت يبقى. وهو هذه الوصفه اللي درت معكم اليوم اخوتي واخواتاتي، ونخلي لكم ان شاء الله خليتكم هذه الساعه في راحه الله، ونعاود ان شاء الله نكمل معكم الفيديو في شي حاجه اخرى. انا اليوم راني خارجه، بنخرج ان شاء الله بنمشي لواحد المغازه، وغادي نخرجكم معايا ان شاء الله شويه في هذيك المغازه وتشوفوا ان شاء الله شنو غادي ندير. ما عرفت، قالت لي واحد البنت راه حاطين واحد المغازه يمكن بغات تسد، حاطين فيها هادشي ديال الكوزينه.
غادي نمشي نشوف اللي عجبني شي حاجه غنشريها ونوريكم شنو كاين، ولا ما عجبنيش راه ما غنشري والو، حيت انا لا عجبتني الحاجه تنشريها، ما عجبتنيش ما تنشريش. راكم عارفيني، انا راه قلت لكم ما عزيزش عليا كنت رد في القشقش وما عندهاش الفايده، الحاجه اللي ما نستافد منها ما تنشريهاش. وان شاء الله دابا غادي نمشي تنصلي العصر، راه 3 هذه ان شاء الله بالسلامه، ونصلي ان شاء الله العصر عادي نخرج معكم ان شاء الله يا ربي. يلا خوتي وخواتاتي، خليت لكم الراحه بركم، السلام عليكم. ما تنساوناش باللايك والكومونتير والاشتراك وبورطاجيو لينا القناه، الله يحفظكم ويخليكم. هاني خوتي جيت لهذيك المكازا اللي قلت لكم، ها هي هذه ما شاء الله. شوفوا دايرين فيها سولد، دايرين فيها 50%، دايرين هادو دخلوا هنا. هذه زوينه هذه، طفى ليا التليفون من الشارج، غادي نحبس هنا. ها هي كاينه هذه القميله، والله الا ما شحال ندير ليها، ندير لها 50%. غنسولهم شحال دايرين ليها، ندير دويره عاد نحبس نشوفهم. كاين هذا الشيء، كاين هنا هذا زوين، هذا الفران، حنا كنا نقولوا ليه الفران بكري. هذا زوين، هذا الديكور داير ليه 45. هذا البخي 45 €، يعني هذا ما دايرينش ليه الصولد، هذا ما مصولدينوش. ديكورات، انا تنحماق على هذا الهوا، انا خصني نشوف شحال، الا كان خلص فيه شي بانوغو نقدر نديه، بصح ما شفتش دايرين عليه الصولد. وهذا وانا تنحماق على هذا ثاني، هذا لي طابلو تنحماق عليهم انايا. ها لي طابلو تا هما عزيزين عليا صراحه. هنا هادشي هنا غير داكشي تاع نوال، انا ما تنبغيش هادشي. شوف هنا حتى من الطبوقه دايرينهم، والله الا كاينين طبوق الطبيبين دايرين ليها داك 4000 ريال طبق ب 4000. الله الله واش شتا هادو عاود تراوي، هادو زوينين، هادو زوينين. واني راه ما تنبغيش، انا تنبغي الفضي. ماشي ديال الصفر تنبغي مفضين، كاين في الصغير وكاين في الكبير. ها كاين هادو الصغار، كاين الكبار، كاين هذا، كاين هذا. حقيقة داكشي فيها زوين صراحة. زوين داكشي. هنا الطابلوات، هذا شنو هذا؟ بلاكار ما عندو لا شراجم ولا حاجة. هادو بلاكارات ثاني جورة. ندوز فيه الريدوات هنا دايرين كلشي 50%، 50% اللي دايرين في كلشي.
نمشي لهنا نشوف الماء عند الكوزينه. ساكتي مشتي راه تيخوف فيها، تيخويو فيها. داكشي تاع الكوزينه ما عرفتش في جيتاش كاين، ما راه كبيره، مابغاش نطول بزاف الفيديو، صح نزيد نقلب. هادشي هنا كاين الشمع حتى هو داير ليه 50%. ها هو الشمع. هنا كاينين دوك السبع تاع الدار، دوك المكانات، كلشي هادشي 50%. شوفي هذا عم زوينات حتى هو، تبسيط بديع. ها هما الطباصل، المعالق، الفراش، كلشي كاين هنا. هاد الطباصل بحالهم عندي، هادو عندي 12 في 12 في 12، هادو كاينين عندي صراحه. هادو تا هما كاينين عندي بحالهم في الصغير، واني هادو تاني صغار، كون كانوا كبار كون ديتهم، واني عا صغار بقاو. الصغير كاينين عندي. هادو غارقين. هادو زوينين. كاين غير هذا بان ليا، غير هذا اللي بقى يمكن. هاد الطوال زوينين، انا يعجبوني هاد الطوال. كاين هادو نفس العريض شويه، هاد الطوال نشوف لا كاين شي واحد، كانوا جوج نديهم. كاينين ما بانش ليا جوج، بان ليا غير هذا هنا، كيخليو غير هذا. كاين تبارك الله فيها داكشي زوين الصراحه. شفتي هنا كيسان، عندي بحال هاد القرعه، عندي هاد القرعه، عندي هاد الحمراء، عندي وحده، عندي وحده في الخضر. هادو ما نديهمش، هاد عندي. يلا خوتي وخواتاتي خليكم هنايا، نحبس راني ما ندير نشارك خوتي خواتاتي. انا نشترك معكم نوريكم المشتريات اللي شريت. هذيك المكازه ولا راه طفى ليا التليفون من الشارج، واني شارجيت بالتليفون ديالي، طفى ليا التليفون اللي مولفه نشارجي نصور به، وعقب صورت بالتليفون ديالي واخا حتى ما تيصورش ليا بزاف التصوير، المهم صورت به. ها هو شريت هذا شامبون كندير دوغو، خلاوه انوغو، خلاوه ب10 دراهم، 10 دراهم مغربيه باش خلاوه، راه زوين. هذا حتى هو خلاوه كندير 600 وشي 70، خلاوه يمكن بشي عقبت درتو ب2 €، لا قريبه 2 € باش خلصت. هذه زوينه ديال الماكينه
ديال الماكينه ديال الصابون زوين، تيعطي واحد الريحه زوين. هذا غالي والله الا غالي، غالي في واحد المغازه، ولا لقيتو تما كيهزيتو، هو اللي بقى، هو اللي لقيت، حيت هذيك هاد المغازات بغات تسد تدير في وهذا حتى هو هكاك، حتى هذا زوين، حتى هذا زوين. هذا فيه 3 اطرو زوين، حتى هو غالي في المغازه، ومهم داروا ليه نص الثمن. شريت هذه ديال الدوش، عندي وحده وشويه قدامت، وشريت هذه. ما عندي مجموعه ديال، كاينه وحده ديال الصابون وهذه، وكاينه وحده اخرى ديال نحط فيها هذوك باش نغسلوا سناننا. ايوا هذه زوينه شريتها، والاخرى غادي نرميها. هادو باقيين، هذوك الاخرين جوجات باقيين مزيانين، وهذه كانت بحال هذه خسرات، غادي نحيدها وندير هذه. وهذا غتشوفوا واحد البريق تقولوا هذا البريق شنو هو، عجيب، بريق عجيب. هذا ديال لاتيزان، ندير فيه لاتيزان. ها من هنا لداخل دايرين ليه هذيك الصفايه تديري فيه زوين. هذا راه عرفتي شحال كان تيدير، كان تيدير 18 100، ديتو ب 400. هم زويناتو، تيعجبني انا، تنشوفو في المغازه. كنت واحد المره بين نشري وما عرفتش، ما بقيت شريتوش، ودابا ملي لقيتو هزيتو، شفتو هزيتو. وشريت هاد المقيله للبغرير، هذه على حساب البغرير شريتها. هاد المقيله كاين عندي الجات، وانا طيب فيهم حمزه البيض مع يدير فيهم الزيت، كلهم خسروا. عندي الجات ديال البغرير، واللي خسرهم ليا حمزه، كنت دايره مع البغرير تيهزهم حمزه، تنشوفوش اللي يهزهم، طيب فيهم البيض ولاو ما تيصايبوش ليا البغرير. هذه غندسها هذه. وشريت هادو تاع الكوزينه، هما تاع الكوزينه 3، شريتهم ب 10 دراهم الوحده، زوينين هادو. كاين عندي نيت منهم واللي قدامو، قلت نديت هادو، انا عزيزين عليا هاد اللون. هادشي خوتي وخواتاتي، هادشي اللي شريت، ها هما. انا شاركت معكم هادشي اللي شريت. ايوا هادشي هو اللي كاين، وهادشي بسيط، شي حاجه بسيطه الحقيقه، شي حاجه ماشي شي حاجه زعما لي. هاد الكريطينه راه تاع هذا تاع هاد البريريد، هذا راه عرفتي تيضحكني، داك البريد تاع الشين، تاع الشينوا. هاد الكريطينه ديالو زوينه. تشوفوا حمزه قال لي ماما اشنو هذا، قلت له انت تشوفي براد تاع العجب. يلا اخوتي واخواتاتي، خليت لكم الراحه ان شاء الله يا ربي، وتصبحوا على خير وتصبحوا وتروحوا في راحه الله، وتباتوا ان شاء الله في راحه الله. يلا اخوتي، السلام عليكم.